السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلابنا وحبايبنا الأعزاء، ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ هنصلي على سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ونكمل مع بعض رحلتنا في المنهج. جاهزين؟ يلا بينا. محاولات تصنيف العناصر. تمام، بقول لي هنا ايه؟ بقول لي تعددت محاولات العلماء لتصنيف العناصر. علل ليه العلماء عددوا وعملوا كام محاولة عشان يحطوا العناصر اللي احنا هنتكلم عليها دلوقتي في جدول معين ويكون محل الدراسة، يعني احنا نذاكره. قال لك ليه تعددت المحاولات؟ قال لك لتسهيل دراستها واستنباطها بين العناصر وخواصها الفيزيائية والكيميائية، عشان نستنبط العلاقات بين مين؟ الخواص الفيزيائية والكيميائية. طب انا مش فاهم السؤال دوت، اوضحها لك. احنا عندنا في المدرسة تمام او المعهد قال لك ان احنا بنحط اسمائنا في شيت معين عشان نحصر مين؟ يتم حصر العدد الطلاب اللي موجودين في المدرسة. طب يتم ذلك ازاي؟ قال لك هل بيحطوا الاسماء كلها مع بعضها، يعني اسامي الولاد مع البنات، احمد مع عبد الرحمن، يعني حرف الالف مع حرف العين، ولا بيحط حرف الالف بتلاقيه مرقم متسلسل تحت بعضه، احمد بعد كده السيد، تمام، وبعد كده حسن، وهكذا، يعني الحروف الابجديه ورا بعضها. ليه بيعملوا دوت؟ بعض الطلبه جاوبت قالت عشان تبقى سهله ان احنا ندور على اسمائنا، لان انا لو عايز ادور على اسمي اكيد لو لقيت الدنيا متلخبطه خلطبيطه بالصلصه فهعمل ايه؟ هاخد مجهود وهاخد وقت، فمش هلاقي اسمي الا بعد تعب. انما لما الاقيها منظمه تمام هدور على الحروف الابجديه اللي فيهم اسمي، يعني الحرف الابجدي بتاعي تمام اول حرف، وادور في الخانه بتاعته، وبالتالي هلاقي اسمي بصوره اوضح تمام واسهل كتير. يبقى عشان يسهل كذلك دراسته، عشان يسهل استخراج الاسم بتاعي، عشان يسهل اعرف العنصر ده مميزاته ايه، تمام، واشوف العلاقه بين الاسماء. لو بصيت العلاقه بين الاسماء الولاد هتلاقيهم كلهم ولاد، احمد احمد احمد، ففي علاقه بينهم ان هم كلهم احمدات، تمام، وهكذا. قال لك من اهم المحاولات اللي هم عملوها تمام قال لك الجدول الدوري لمندليف اللي هيتم دراسته، وجدول موزلي هيتم بعده، وبعد كده جدول الدوري الحديث اللي ربط بين مندليف وموزلي الاثنين سوا. نيجي على جدول الدوري لمندليف. مندليف اللي هو ايه قصاد منه دوت العالم مندليف، قال لك يعد الجدول الدوري لمندليف اول جدول دوري حقيقي. يعني ايه؟ يعني اول جدول تم الاستفادة منه وتم عمله في صورة جدول، يعني مفيش جداول قبل كده قبل العالم دوت، تمام. فقال لك ديمتري مندليف هو عالم روسي نشر جدوله للعناصر 1869 وقام بتنقيحه. كلمة تنقيحه يا شباب يعني قام بتعديله، قام بتنقيته. يعني ايه؟ يعني عدل الجدول تاني. انت عندك لما تكون في امتحان بتحل ولو في وقت بتعمل ايه؟ قال لك براجع، او كذلك هو راجع على الجدول بتاعه هل في غلطات، هل في زيادات عايز يزودها، وهكذا. وبعد ذلك تم تكريمه بعد 48 سنة من وفاته بإطلاق اسمه على أحد العناصر المكتشفة وسمي مندليفيوم، تمام. يبقى بعد ما هو مات بعدها ب50 سنة أو 48 سنة كرموه، يعني يا عيني ما كرموش وهو عايش، في إيه كرموه وهو ميت. عمل إيه مندليف بقى؟ قال لك في الجدول بتاعه رتب مندليف العناصر في جدوله حسب مين؟ قال لك حسب كتلته الذرية دون تدرج منتظم عند الانتقال من يسار إلى يمين الجدول الدوري. يعني إيه الكلام دوت؟ قال لك إن هو رتبه تصاعديا دون تدرج منتظم. بمعنى ايه؟ بمعنى لو جينا بصينا على الرسومات او البطاقات دي هتيجي تبص عندك الليثيوم تمام ال 7، بعد كده البي اي بيريليوم تمام 9.5، بعد كده البرون 11. طب ليه الكلام دوت؟ او ده دون تدرج منتظم. يعني ايه؟ يعني الفرق ما بين العنصر اللي قبله مش واحد، ممكن يكون واحد، ممكن يكون 1.5، وهكذا، تمام. قال لك الكلام دوت من يسار الى يمينه. يعني من يسار الى يمينه؟ يعني وانت ماشي كده تمام ده من اليسار الى اليمين،
تمام. سميت فيما بعد بالدورات، يعني اذا عايز اقول لك ان الصفوف الافقيه اللي هي قصاد منك ده تمام سميت وانت ماشي كده اسمها دورات. الصفوف الافقيه وانت ماشي كده اسمها ايه؟ دورات. تمام. واللي انت الرئيسيه اللي انت شايفها ديت اسمها ايه؟ مجموعات. اسمها ايه؟ الصفوف الافقيه مجموعات. تمام. بعد كده قال اكتشف مندليف ان خواص العناصر تتكرر بشكل دوري مع بدايه كل صف جديد. بمعنى ايه؟ بمعنى عند الليثيوم تمام اللي احنا شفناه دوت، الليثيوم اللي احنا شفناه دوت تمام. عمل ايه الليثيوم دوت؟ قال لك الليثيوم ده ليه خواص معينه تمام شكله اصفر. تمام. بعد ما هو مشي تمام شوف افقيه رجع تاني بدا من عند عنصر الصوديوم لقى نفس الخواص بتتكرر، يعني نفس الخواص اللي كانت في اللي فوق منه ليثيوم تكررت تاني. طب واللي تحت منه نفس الكلام ليه؟ عشان هما مجموعه واحده، فايه قال ان هما لهم خواص واحده. كذلك انا عندي في الفصول الدراسيه تمام صف اولى اعدادي كله اولى اعدادي هلاقي فيه طالب في تاني اعدادي واقف معاهم؟ لا غلط، يبقى في مشكله. يبقى الصف واحد اللي هو العمود الرئيسي يبقى ايه ليه خواص معينه. بعد كده يجي العالم موزلي، جدول الدوري لموزلي حبيبنا تمام. قال لك في عالمين في المنطقه ديت، ايه هو؟ قال لك العالم رذرفورد اللي احنا خدناه قبل كده سمع معانا في الدرس الاولاني. طب عمل ايه في الدرس الاولاني؟ قال لي وضع اول نموذج على اساس تجريبي للزرع. تمام. له حاجه تانية عشان ما ايه تتفاجئش. قال لك ايه؟ قال لك ان هو اكتشف ان نواه الذره تحتوي على بروتونات، يعني هو اللي اكتشف ان النواه نفسها تحتوي على ايه؟ بروتونات موجبه الشحنه. طب العالم بقى موزلي عمل ايه؟ قال لك اكتشف ان دوريه خواص العناصر ترتبط بمين؟ قال لك باعدادها الذريه وليست بكتلتها. ركز معايا، يعني مندليف حبيبنا قال لك ان هي ايه؟ قال لك بحسب كتلتها الذريه، يعني الوزن الذري. هنا لا، لما بص فيها وراجع ما طبيعي العالم اللي يجي بعد العالم اللي هو اللي بحث وجرب تمام، بعد كده العالم اللي جاي بعد منه بيبحث فين؟ في الجدول بتاعه، مش بيبدأ من اول جديد، لا ده بيكمل على العالم وقف عنده وبيراجع هو عمل ايه عشان يشوف في اخطاء هيعدلها ولا لا. تمام. صاحبنا ده عدل ايه؟ قال لك ان لاحظ ان هي ترتبط باعدادها الذريه وليست بكتلتها كما كان يعتقد صاحبنا مندليف. تمام ماشي. طب اهم التعديلات بقى، قال لك موزلي عدل على مندليف، قال لك يا باشا انا لازم اطلع تمام في نشرة الاخبار والبث المباشر. طب عمل ايه؟ قال لك رتب العناصر ترتيبا تصاعديا حسب عددها الذري. هل ان احنا نقدر نقول على مندليف دوت خاطئ وعالم مش عارف اي حاجه؟ لا، ده في اللحظه اللي هو كان فيها الحقبه والزمن اللي هو كان فيه كان يعني كتر الف خير ان هو اخترع ولاقي كام عنصر ظبط الدنيا فيه. تمام. قال لك بحيث ايه بقى؟ قال لك ان بحيث العدد الذري لكل عنصر يزيد عن العنصر الذي يسبقه في نفس الدوره بمقدار وحيد. يعني ايه؟ يعني العدد الذري بتاعنا هيزيد عن الذي بعده في الدوره. يعني ايه؟ يعني احنا عندنا هنا عنصر تمام وبعد كده عنصر وبعد كده عنصر بعد كده عنصر تمام في نفس الدورة. انه الدورة بتاعتنا بيزيد ايه؟ يعني هنا هتلاقي مثلا هنا 11 هنا 12 هنا 13 وهكذا. تمام ماشي. بعد كده عمل ايه؟ قال لك اضاف الى الجدول مجموعة الغازات الخاملة اللي هي النبيلة تمام اللي هي لا تتفاعل اللي هي مكتملة بالالكترونات اللي هو المستوى الخارجي الاخير بتاعها مكتمل، وعناصر اخرى تم اكتشافها في ايه؟ بعد اعداد مندليف. حبيبنا مندليف قال لك ان هو لقى 67 عنصر في الزمن بتاعه. تمام. اجى حبيبنا موزلي زود على ال 67 118 تقريبا او بعض العناصر معينه. تمام. فهل مندليف ساعد موزلي؟ طبعا ساعده، ولكن في الوقت اللي هو فيه هو كان مقدر ان هو يجيب 67 عنصر. تمام ماشي. نيجي بقى على الجدول الدوري الحديث اللي هيختم معانا الحكايه. قال لك ايه بقى؟ قال لك ظهرت بعض اوجه القصور في جدول موزلي دعت العلماء الى محاوله تطويره. ليه؟ لقوا ان موزلي متضايق من مندليف فعايزين يحلوا المشكله بين مندليف وموزلي. موزلي عيني بيتنكد عليه من مندليف عشان ايه؟ عشان لخبط الدنيا معاه ولسه هيبدا يكرر ويعيد ويجيب الصحيح. فقال لك لا احنا نعمل ايه؟ قعدة رجاله كده وولاد بلد ونفهم الحكايه. قال لك بناء على ذلك اعيد ترتيب العناصر في جدول يعرف بجدول الدوري الحديث. ولا يهمك يا موزلي ولا يهمك يا مندليف، مش هنسمي جدول مندليف ولا هنسميه جدول موزلي لان كل واحد عايز ينسب الجدول لنفسه. قال لك احنا هنسميه بالجدول الدوري الحديث. تمام ماشي. ترتب ترتيبا تصاعديا بتدريج منتظم حسب مين؟ مش هنزعلك يا موزلي فهنخليه اعداد ذريه ولكن هنزود عليه حاجه تانية. هي قال لك طريقه ملء مستويات الطاقه الفرعيه
بالالكترونات. تمام، ركزوا معايا. يعني ايه؟ يعني احنا هنظبط ملء مستويات الطاقه الفرعيه. احنا عندنا عشان مش هكتر عليه، عندنا كل مستوى طاقه رئيسي بيحتوي على كام؟ عدد من المستويات الرئيسيه اللي هي اس بي دي اف. تمام، ولكن انا هوضحها لك توضيح بسيط جدا. تمام ماشي. احنا عندنا مستويات الطاقة احنا خدناها طبعا، قلنا ان هي 7 مستويات، فكذلك كل مستوى طاقة رئيسي من المستويات ال7 ليه مستويات طاقة فرعية من ايه؟ من المجموعة دي. تمام، يعني المستوى الاولاني بيتشبع باتنين، فالايه هنديله بس عنصر واحد بس اس، نقول ده مستوى الطاقة الفرعي بتاعه. تمام، المستوى الثاني بيحتوي على اس وبي، الثالث اس بي دي، وهكذا. تمام، فبيحتوي على ايه؟ طريقة ملء مستوى الطاقة الفرعية بالالكترونات. عامل زي جازة المية. تمام، هو قسم جازة المية اللتر 4/4. تمام، فهو بيملى الربع الاولاني وبعد كده يملى الربع التاني، فبقت الغازة بنص وهكذا. تمام، يجي لك سؤال في الامتحان يجيب اجلك يقول لك ايه؟ يقول لك ايه هو الاساس العلمي لتصنيف العناصر؟ فانت تفهم الاساس العلمي لتصنيف العناصر 3 حاجات: مندليف، موزلي، حديث. تمام، رتبت فيه العناصر. اول حاجه ده كتله ذريه، توكل على الله. ده اعداد ذريه، توكل على الله. ده مش هنزعل موزلي. تمام، وهنديله اعداد ذريه عشان هو اللي بيختم معاه الجدول، ويميل لمستوى الطاقه الفرعيه بالالكترونات. تمام، بعد كده بيقول لي وصف الجدول الدوري الحديث. يتكون الجدول الدوري الحديث من مين؟ قال لك من 7 دورات اللي هم الصفوف الأفقية. ركز معايا عشان مهمين. 7 دورات الصفوف الأفقية، تبدأ كل منها بملء مستوى طاقة جديد. بمعنى ايه يا شباب؟ احنا عندنا 7 مستويات للطاقة. قال لك انت عندك ده عنصر، تحت منه عنصر، تحت منه عنصر، تمام، جانب منه عنصر، وهكذا. ولكن قدامك ده جدول دوري حديث 7 دورات. فاحنا قلنا ايه؟ ان عندها دي 1 2 3. تمام، عشان تحت بعض. تمام، دي 3 دورات في هما 7. تمام، قالك تبدأ كل منها بملء مستوى طاقة جديد. يعني ايه؟ يعني عندك الاولاني ده في مستوى واحد فبايه؟ مكتمل ب2. التاني في مستويين، التالت في 3 مستويات للطاقة، يعني 2 8 ايه 18، وهكذا. فكل دورة تحت منها بتبدأ بملء مستوى طاقة جديد. تمام، بعد كده بيقول لي 18 مجموعة رئيسية، فأصبح المجموعات الرئيسية اللي احنا قلنا عليها من أعلى لأسفل إيه لها ترقيم تقليدي وآخر حديث. تمام، بعد كده يا شباب بيقول لي إن الجدول الدوري بيشغله 118 عنصر. يبقى الجدول الدوري الحديث بيحتوي على كام؟ 118 عنصر. تمام، قال لك الجدول المقابل يوضح توزيع العناصر في الدورات الأربعة. يعني الحتة دي مهمة جدا وبتيجي في الأسئلة. قال لك إن الدورة الأولى عدد العناصر بتاعتها كام؟ قال لك 2. طب والتانية 8، والتالتة 8، والرابعة 18. ركز معايا. تمام، يبقى ده عدد العناصر. طالما جاب لك الجدول ده يبقى أكيد ممكن يسألك فيه في الامتحان. هيقول لك اذكر عدد العناصر الموجود في الدورة اللي كام؟ الدورة الأولى، الدورة التانية، التالتة، وهكذا. تمام ماشي. بعد كده قال تصنف العناصر جدول الدوري الحديث حسب الحالة الفيزيائية لها. تمام، ركز معايا. قال لك العناصر اللي عندي صلبة، بعد كده سائلة، بعد كده غازية. تمام، قال لك معظم عناصر الجدول الدوري الحديث معظمها ايه؟ صلب. وعندي بس عنصرين سائل، وعندي 11 عنصر تمام غاز، 6 غازات خاملة و5 لافلة زيت من غازات أخرى. طب ركز معايا واحدة واحدة. عندك الليثيوم صلب، تمام، عندك الصوديوم صلب، كربون، فسفور، تمام، حديد. من بعد كده قال لك الحاجتين المهمتين اللي عايزك تركز عليهم، الله يصلح حالك. ايه هو؟ قال لك الزئبق اللي هو الفلز الوحيد، وعندك البروم اللي هو اللافلز الوحيد. مهمين جدا وبيجوا في الاسئله، فركز عليهم جدا جدا جدا. غازات خامله قال لك هيليوم، نيون، ارجون، كريبتون، زينون، رادون، هم دول. تمام، بعد كده هيدروجين، نيتروجين، اكسجين، فلور، كلور. تمام، 5 لافلزات من عناصر اخرى. تمام، بعد كده يا شباب بيكلمني ويقول لي فئات عناصر الجدول الدوري الحديث. تمام، اللي يقسم الجدول الدوري الحديث الى ايه؟ الى 4 فئات، 4 فقط لا غير. ايه هما؟ قال لي اس بي دي اف. يبقى اس بي دي اف. تمام، نفس الكلام، نحفظهم بنفس المبدأ. هناخد كل فئة على حدة ونفسرها مع بعض ونشوف بداخلها ايه. قال لك اول حاجة انت عندك الفئة
قال لك تشغل يسار الجدول الدوري الحديث، يعني موجودة في يسار الجدول الدوري الحديث. تمام. قال لك لها ترقيمين، ترقيم تقليدي وترقيم حديث. تمام ماشي. تتكون منين الفئة اس ديت؟ قال لك من مجموعتين تميز ارقامهما بالحرف A. يبقى انا عندي مجموعتين الفئة اس اللي هي 1A و 2A. تمام، مجموعتين 1A و 2A. تمام. بعد كده قال لي اللي بيميز المجموعة 1A ان هي جميعها فلزات باستثناء عنصر الهيدروجين. يبقى كل العناصر بتاعت المجموعة الكاملة ده اهي 1A ده اهي. تمام، كلها ايه؟ قال لي كلها فلزات. تمام، يعني ايه فلزات؟ كلمة فلز يا شباب يعني مستوى الطاقة الأخير تمام له بيحتوي على 1 أو 2 أو 3 إلكترون، ده اسمه فلز. تمام. الفلزات من المميزات بتاعتها إنها صلبة أو في بعض الفلزات سائلة. تمام. بعد كده قال لي تسمى بفلزات الأقلاء، مهمة جدا. يبقى المجموعة 1A تسمى بإيه؟ فلزات الأقلاء. تمام ماشي. بعد كده يا شباب بيقول لي انتهي التوزيع الإلكتروني بعدد 1 إلكترون. يعني ايه؟ يعني احنا عندنا مثلا بيقول لي زي الصوديوم. تمام، عندي الصوديوم بيقول لي قال لك ان انت عندك 2 8 1، فاخر مستوى يتمتع بإلكترون واحد بس. ليه بقى؟ عشان هو قال لي ان هو عناصر المجموعة 1A، فالمستوى الأخير بيتشبع بكام؟ بإلكترون واحد. تمام ماشي. بعد كده قال لي ايه؟ قال لي المجموعة 2A. طالما قال لك 2A يبقى المستوى الأخير بتاعها بيتشبع باتنين إلكترون، هنعرف دلوقتي. تمام ماشي. طب قال لك جميعها فلزات. تمام، جميعها فلزات. بعد كده بقول لي تسمى بفلزات الأقلاء الأرضية. تمام، ليه؟ اشمعنى فلزات الأقلاء الأرضية؟ قال لك عشان موجودة في القشرة الأرضية. فين بقى؟ أهي المجموعة 2A أهي. تمام ماشي. ينتهي التوزيع الإلكتروني بإيه؟ قالك باتنين إلكترون، نفس اللي أنا قلتهولك. عشان إيه اسمه 2A؟ زي المغنيسيوم 12، قالك هيتوزع 2 8 2، فالمستوى الأخير فيه إيه؟ فيه 2 إلكترون. تمام؟ بعد كده يا شباب بقول الفئة B. تمام، طب مكانها فين؟ قال لي تشغل يمين الجدول الدوري الحديث. تمام، يعني هي الفئة كلها دي. تمام مش تتكون من 6 مجموعات. فين؟ أدي 1 2 3 4 5 6. قال لك تميز أرقام مجموعتها بالحرف A، يعني زيها زي الفئة S. الفئة S تتميز بالحرف A، إنما الفئة B برضو بتتميز بالحرف A، ولكن في حاجة استثناء. إيه هو الاستثناء؟ قال لك باستثناء المجموعة الصفرية اللي هي تكون 0. تمام، اللي هي المجموعة 18 تنتهي بمجموعتين. قال لك للمجموعة 7A17 قبل الأخيرة والمجموعة الصفرية. تمام، مجموعة 17 اللي هي 7A جمعوها اللي هي فلزات. طب المهم جدا ان انت تعرف ان هي تسمى بالهالوجينات. بعد كده يا شباب قال لي ينتهي التوزيع الالكتروني بايه؟ ب7 الكترون. يعني ايه؟ مش احنا عندنا المجموعة اسمها 7A، يبقى المستوى الطاقة الاخير بايه؟ ينتهي ب7 الكترونات. تمام، عامل زي الكلور Cl17 وزع 2 8 7. تمام، نفس الكلام. بعد كده يا شباب بيقول لي انت عندك مجموعة صفرية تسمى بالغازات النبيلة اللي هي الخاملة. تمام، توزيع الالكترون بتاعها ب8 الكترونات. تمام، عدا الهيليوم، يعني مستوى الطاقة الأخير بتاعها بإيه؟ بيكون مكتمل ب8، عدا الهيليوم اللي هو مكتمل ب2 لأنه مستوى واحد. الهيليوم يا شباب العدد الذري بتاعه إيه؟ العدد الذري بتاعه HE 2، العدد الذري بتاعه 2. لما تيجي توزع هتقول المستوى الأولاني بس 2، يعني إيه؟ يعني مكتمل بالإلكترون في 2 بس. تمام، قال لك مثل الأرجون. نيجي نبص، قال لك الأرجون أهو 2 8 8. طب نلاحظ إيه؟ قال لك تلاحظ إن عناصر الفئة B كل اللي في الفلزات والتي ينتهي توزيع الإلكتروني إيه؟ 5 6 7. يعني أي عنصر ينتهي التوزيع الإلكتروني بتاعه ينتهي على مستوى الطاقة الخارجي له بالخمسة أو الستة أو السبعة، ده بنقول عليه لا فلز. زي الفسفور. الفسفور قال لك ان هو 15 2 8 5 لا فلز. النيون 2 8 دي غاز نبيل، غازات خاملة. تمام، الالومنيوم 13 ده فلز او بعض الفلزات مثل الالومنيوم. قال لك الفلزات هو ينتهي الالكترون بتاعها مستوى الطاقة الاخير بواحد الكترون او 2 او 3. تمام، كل اشباه الفلزات والتي لا يمكن التعرف من توزيعها اختلاف عدد مستوى الطاقة الخارجي فيها كما يتضح في الجدول. الجدول اللي هو مديلك ده كلهم ايه؟ اشباه فلزات. اشباه فلزات تقرأهم
وتشوف الدنيا فيهم ايه. بعد كده يا شباب بيقول لي الفئة دي، الفئة ايه دي اللي تشغل منتصف، يبقى الفئة دي في منتصف الجدول الدوري الحديث. مهم جدا تعرف مواقع الفئات ديت فين في الجدول الدوري. قال لك تفصل بين مين؟ عناصر الفئة اس وبي جميعها فلزات يبدأ ظهورها من الدورة الرابعة. مهمة جدا، يبقى الفئة دي يبدأ ظهورها منين؟ من الدورة الرابعة. تمام. هتقول الرابعة فين؟ اقول لك ده الدورة الاثنين الثلاثة وهي الرابعة دي. تمام ماشي. بعد كده بيقول لي تسمى بالفلزات الانتقالية. ليه تسمى بالفلزات الانتقالية؟ قال لك عشان بيتم الانتقال من خلالها بين الفئة اس والفئة ايه والفئة بي، يعني عناصر في النص. تمام. انت وانت ماشي بالعناصر قال لك انت بتاخدها من اليسار لمين؟ لا اليمين. بعد كده يا شباب الفئة اف ده ما فيهاش كلام كتير. قال لك تقع اسفل جدول الدوري الحديث، جمعها فلزات تتكون من سلسلتين افقيتين. مهم جدا تعرف الكلام دوت. قال لك سلسلة اللانثانيدات وسلسلة الاكتينيدات. تمام. مهم جدا تعرف الاسماء ايه السلاسل دي. كل الكلام بقى يا شباب لخصهولي. بيقول لي يتضح من ما سبق ان الجدول الدوري يعكس التوزيع الالكتروني للذرات. يعني مش فاهم الكلام دوت. قال لك ان معظم الفلزات ينتهي التوزيع الالكتروني لها ايه بواحد واثنين وثلاثة، يعني المستوى الخارجي اللي هو اخر مستوى، وايه واللافلزات بخمسة وستة وسبعة، والعناصر الخاملة مكتملة بثمانية او اتنين. وصلت؟ تمام. بعد كده يا شباب قال الجدول الدوري والتوزيع الالكتروني للعناصر. مهم جدا نفهم الكلام دوت. قال لك ان يلاحظ ان من الشكل المقابل، الشكل اللي قدامي ده تمام، بديك المجموعة ايه والمجموعة 2 ايه والمجموعة 3 ايه. ركز معايا، ليثيوم في المستوى الاولاني 2 بعد كده 1. تمام. في الدورة الاولى وهنا في الدورة الثانية. تمام. ركز معايا بقى. ولو لاحظنا ان الصوديوم مديلي ان ايه 11، المغنيسيوم مديني ايه ام جي 12. تمام. قال لك ان عناصر المجموعة 1 ايه اللي هي ده تتفق في ايه؟ في عدد الكترونات مستوى الطاقة الاخير اللي هو الكترون واحد. يعني لو بصينا بص على المستوى الاخير ده، اخر مستوى في الرسمة دي ليثيوم، هنقول عليه 2 وبعد كده نقول 1. طب الصوديوم 2 8 1. تمام. يبقى في المجموعة، بتكلم على المجموعة، احنا قلنا المجموعة اللي هي ايه؟ المجموعة اللي هي الرأسي مش الافقي، الرأسي. تمام. العمود الرأسي. بعد كده قال لي الدورة 2. ركز معايا مهمة جدا، ال ايه والمغنيسيوم والألمونيوم. تمام. تتفق في عدد مستويات الطاقة المشغولة. يعني ايه؟ يعني الكلام ده بيدل ان انت قلنا الصوديوم في 3 مستويات. طب المغنيسيوم هو زاد عدد ذري 1، فبالتالي هنقول 2 8 2 زاد عدد ذري 1. طب اللي بعدها 13 زاد عدد ذري 1 برضو، يبقى 2 8 3. تمام. يبقى هما بيشتركوا في عدد مستويات الطاقة. تمام. انما في المجموعة اللي هي الرئيسية زاد ايه؟ قال لي زاد مستوى الطاقة. يعني يعني ايه زاد مستوى طاقة رئيسي 1، فبالتالي يتفقوا فين؟ في عدد الايه مستوى الطاقة الاخير. بعد كده بيقول لي ايه؟ بيقول لي مما سبق وبالرجوع الى جدول الدوري الحديث. الكلام دوت هقول لك ان عناصر المجموعة الواحدة طالما اتكلم على مجموعة يبقى اعمدة رئيسية. تمام. مش تتفق في ايه؟ قال لي تتفق في عدد الالكترونات مستوى الطاقة الاخير. عدد الكترونات مستوى الطاقة الاخير، يعني بواحد الكترون او 2 الكترون لو كان في فلزات الاقلاء الارضية. وعناصر الدورة الواحدة قال لك تتفق في عدد مستويات الطاقة المشغولة بالالكترونات، سواء كان مستويين 3 4 وهكذا. تمام. ماشي. نستنتج ان مهم جدا قال لك ان ايه؟ ان وقوع كل من الالومنيوم والكلور في نفس الدورة. ليه؟ قال لك اتفاق كل منهما في عدد مستويات الطاقة. طب وضح لي الكلام دوت. انت عندك ايه؟ الكلور 17، نيجي وزع الكلور. قال لك 2 وبعد كده 8 وبعد كده ايه؟ وبعد كده 7. تمام. واللي بعده قال لك 2 8 2. ما هو 3 مستويات اهم. تمام. هما الاثنين 3 مستويات، يبقى ده سي ال وده مين؟ ده ايه ال. تمام. يا رب الامور تكون واضحه. السؤال هنا علل بيقول لي لماذا تتشابه عناصر المجموعه الواحده في الخواص الكيميائيه؟ ليه بتتشابه؟ مش احنا قلنا اصلا في البدايه ان مندليف رتب العناصر ووضع كل العناصر في صفوف رأسيه. تمام. ان هم يكونوا مشتركين فين؟ في الخواص. صح ولا لا؟ زي ما احنا قلنا ان الفصل اولى اعدادي بيكون واقف في الطابور صف 1.
فصل تاني اعدادي صف واحد، وهكذا. يبقى هما مشتركين في خواص كيميائية وفيزيائية. قال لك لاتفاقهما في عدد الكترونات مستوى الطاقة الاخير فيها. تمام. ده كده يا شباب حاجة مهمة جدا. قال لي تركيب لويس النقطي للالكترونات التكافؤ. من خلال تركيب لويس النقطي هنعرف نحدد تكافؤ العنصر ده هل هو احادي او ثنائي او ثلاثي او رباعي. تمام. حابب اعرفك ان الكترون التكافؤ، تمام، بنعرفه بيقول لي هو الكترون مستوى الطاقه الاخير لذره العنصر. يعني ايه؟ يعني انا عندي ان ايه 11 هاجي اوزع 2 وبعد كده 8 وبعد كده 1. قال لي ان الكترون التكافؤ ده هو المستوى ده، يعني هو الكترون المستوى الاخير ده في ايه؟ في الكترون واحد بس، فبنقول عليه ده الصوديوم ده التكافؤ بتاعي احادي. عشان ايه؟ عشان في الكترون واحد بس. طب لو في 2 هنقول عليه ثنائي، في 3 ثلاثي، في 4 رباعي، مكتمل في 8 مش هقول ثماني، لا انا اخر الرابع. تمام. هقول عليه صفري، التكافؤ بتاعه صفر. ليه؟ لانه مكتمل. وصلت يا شباب؟ ماشي. تعالى نقرا مع بعض. لويس النقطي اقترح طريقه مبسطه لتمثيل عدد الكترونات مستوى الطاقه الاخير. يبقى مستوى الطاقه الاخير يعرف بايه؟ الكترون التكافؤ، مسؤول عن التكافؤ. قال لك ايه؟ قال لك بنقاط يتم توزيعها حول رمز العنصر على الجوانب الاربعه فرادى اولا، ثم يبدا الازدواج بتوزيعها كلها. يعني عايز يقول لي ايه الكلام دوت؟ الكلام من ده كله عايز يقول لي ايه؟ ركز معايا الله يسترك. لكن انت عندك مين؟ عندك ال CL17. تمام. انا عايز لويس النقطي. قال لك انت هتوزع اول حاجه هنقول له 2 وبعد كده هنقول له 8 وبعد كده هنقول له 7. يبقى هنقول له التكافؤ بتاعه سباعي؟ لا مش هنقول عليه سباعي. قال لك انت هتوزع الكترونات التكافؤ فرادى اولا. يعني ايه؟ هنقول له CL اهي الرمز بتاعي فرادى. هنقول له هنا ادي نقطه. ليه؟ احنا بنوزع على ايه؟ بنوزع يا شباب اللي هو المستوى الاخير ده في 7، فهنوزعه على ايه؟ على ذره العنصر ده. تمام. ماشي. وادي فرادى نقطه كمان على جناب، وادي كمان واحده، وادي كمان واحده. طب فاضل كام من السبعه؟ قال لك انا خدت 4 يبقى فاضل 3. ابدأ ازدواج. تمام. ابدأ الازدواج. تبدأ الازدواج كده. تمام. يبقى انت عندك كده 7. فاضل مين؟ قال لك فاضل الحزين دوت. تمام. يبقى ساعتها هقول عليه تكافؤ احادي. ليه؟ عشان هو واقف منفردا فالتكافؤ بتاعه احادي. تمام يا شباب؟ ماشي. بعد كده هيجي يقول لي الكلام اللي عندي ده اهو. تمام. قال لك التوزيع الالكتروني اهو لذرة الكبريت اس16. قال لك 2 8 6. يبقى عندنا 6. قال لك انت هتعمل ايه؟ هتكتب الاس فوق منها نقطة، نقطتين، 3، 4. بعد كده تبدأ الازدواج 5 6. طب اشمعنى مش قلنا مش وزعنا الكل؟ قال لك لا هو وزع الستة اللي هي اخر مستوى. يبقى التكافؤ بتاع العنصر ده ايه؟ فيه كام نقطة فرادى واحدة؟ قال لك 2. يبقى تكافؤ ثنائي اهو. عدد الالكترونات المفردة ثنائي، اذا التكافؤ ثنائي. قال لي يختلف تكافؤ العناصر باختلاف رقم المجموعة التي يقع بها كل عنصر. فباجي ببص. تمام. قال لك رقم المجموعة 1A 2A 3A وهكذا. تمام. والعنصر اللي عندي والتوزيع الالكتروني وتركيب لويس والتكافؤ بمعلومية تركيب لويس. طب لو جينا بصينا هنا على مين؟ على العمود اللي هو 1A ده اهو. هلاحظ ايه؟ قال لك المجموعة 1A عندك ليثيوم. تمام. 2 و1 التوزيع بتاعي. طب بعد كده قال لك الليثيوم فيه نقطة واحدة. ليه نقطة واحدة؟ قال لك عشان المستوى الأخير مكتوب في 1 هنا. تمام. فحطيت نقطة واحدة بس. تمام. طب بعد كده قال لك التانية. تعالى على 2. أجي أبص هيقول 2 4 بريليوم. تمام. قال لك 2 2. بعد كده لأن هاخد المستوى الأخير يبقى نقطتين. بعد كده 3 إيه؟ قال لك البي 5. تمام. قال لك 2 3. تمام. طب التلاتة دي 3 نقاط وهكذا. يبقى ده ثلاثي، ده رباعي، ثلاثي، ثنائي، احادي. صفر. ليه صفر؟ عشان مكتمل مفيش نقطة فارغة عندي، فبالتالي عليه اقول التكافؤ بتاعه صفر. قال لك يلاحظ ايه؟ يلاحظ ان تكافؤ عناصر المجموعة من 1A ل 4A يساوي رقم المجموعة. يعني ايه؟ يعني لو اداني قال لي العنصر ده من 1A ساعتها هقول عليه ان هو تكافؤ احادي. 4A يبقى رباعي. انما تكافؤ مجموعة من 0 ل 5 خلاص احنا عندنا 5. تمام. و6 7. قال لك انا هاخد ال6 او هاخد ال5 ايه ده اطرحها من 8 واقول التكافؤ بتاعي. زي ما قلنا احنا عندنا الCL ده 17. هاجي اوزع اقول 2 8 واقول 7. ال7 دي ايه؟ مش بعد ال5 ايه؟ مش موجودة في ال7 ايه؟
تمام. يبقى 7 ناقص 8 او 8 ناقص 7 هيديني ايه؟ هيديني 1. يبقى ده تكافؤ واحد من غير ما ايه؟ ما احلها. تمام. انما انا بحلها بتركيب لويس لو هو عايزها. تمام. لو مش عايزها بقى ايه؟ بحلها في دماغي. قال لي علل تكافؤ مجموعة الغازات الخاملة يساوي صفر ليه؟ لاكتمال مستوى الطاقة الأخير بالإلكترونين، وبالتالي إيه؟ لا يحتوي تركيب لويس النقطة على إلكترونات مفردة. قال لك كيفية تحديد مواضع عناصر المجموعة. ركز معايا. المجموعة إيه؟ المجموعة إيه؟ كابيتال في الجدول الدوري بمعلومية تعدادها الذرية. يعني هو بيتكلم دلوقتي على الفئة إيه؟ على فئتين اتنين، الفئة اس والفئة بي اللي هما اتميزوا بالحرف ايه. تمام. اكتب التوزيع الإلكتروني لذرة مين؟ قال لك لذرة العنصر سي 6 اللي هو الكربون. قال لك التوزيع كي ال 2 4. تمام ماشي. هو منه حدد. قال لك ان عدد مستويات الطاقة المشغولة بالالكترونات تحدد رقم الدورة. يعني ايه؟ يعني انا عندي دلوقتي ادي ايه؟ عندي مستوى 2. ازاي؟ ادي مستوى اللي هو الكي ومستوى اللي هو ال، مستويين 2. قال لك هكتب ان العنصر اللي هو الكربون بيقع في الدورة الثانية. في الدورة الثانية يبقى في الدورة 2. تمام. طب عندك ايه تاني؟ قال لك ان عدد الالكترونات مستوى الاخير برقم المجموعة. يعني ايه؟ يعني اجي ابص المستوى الطاقة الاخير عندي ايه؟ قال لك عندي 4، فبالتالي هقول ان هو في المجموعة 4 ايه، يبقى في الدورة الثانية والمجموعة 4 ايه. تمام يا شباب، يا رب الامور تكون واضحة. بتطبيق بسيط قال لك حدد يا باشا موقع عنصر سي ال 17 اللي هو الكلور مع كي 19 اللي هو البوتاسيوم. تمام. قال لك ايه؟ اكتب التوزيع الالكتروني. قال لك 2 8 7. تمام. وده 2 8 8 1. تمام. ده بيحتوي على كم مستوى؟ قال لك 3. ما هو 2 وال8 كي ال ام. تمام ماشي. طب هنا كي ال ام ان. تمام. 4 مستويات. طالما دي 3 مستويات يبقى يقع في الدورة الثالثة. هنا 4 مستويات في الدورة الرابعة. طب عدد الالكترونات مستوى الطاقة الأخير ده 7. تمام. يبقى يقع في 7 ايه. طب ده 1 يبقى في المجموعة 1 ايه. تمام يا شباب. ركز عشان الحتة دي هتوجع ناس كتيرة. قالك انت عندك الهيليوم بيحتوي على 2 الكترون بس، وهو مستوى الطاقة الأخير بتاعه يقع فين؟ مستوى 1 بس في الدورة الأولى. تمام. طب وايه تاني؟ قالك يحتوي على 2 يبقى ايه؟ قالك ان هو هيكون المجموعة بتاعته مجموعة صفرية. ليه؟ عشان العنصر بتاعه مكتمل بالإلكترون. تمام. نفس الكلام، نفس النيون بالظبط. تمام يا شباب. غازات خاملة تقع في المجموعة الصفرية وليست المجموعة 8، عشان لما تيجي توزع تقول 2 8 فالمجموعة الصفرية على طول عشان مكتمل. تمام. نفس الكلام يا شباب، نفس الكلام اللي انا لسه قايله ولكن بطريقة معاكسة. يعني ايه؟ قال لك كيفية تحديد العدد الذري لعناصر المجموعة ايه بمعلومية مواضعها بالجدول الدوري. احنا كان عندنا بيدينا الحتة اللي انا قلتها اللي فاتت. تمام. مديني العدد الذري وعايز موقعها فين. هو دلوقتي مديني موقعها فين وعدد العدد الذري. نفس الكلام. قال لك عدد مستويات الطاقة المشغولة رقم الدورة، وعدد الالكترونات مستوى الطاقة الأخير برقم المجموعة. خلص الموضوع. تمام. مجموع عدد الالكترونات التي تدور في الطاقة تسمى العدد الذري. تمام. طب تعالى قول لي بقى الكلام دوت. قال لك نفس الكلام ان عدد الالكترونات بتساوي عدد البروتونات عدد ذري. طب تعالى هات لي المثال اللي قدام دوت. ركز معايا. قال لك انت عندك ايه؟ احسب العدد الذري لعنصر يقع في الدورة الثانية والمجموعة 7. طب دورة تمثل مين؟ قال لك دورة تمثل المستويات. اكتب مستويين 2 عشان دورة الثانية. طب و7 يبقى ايه؟ طب ايه 7؟ كلمة 7 يبقى مستوى الطاقة الأخير بيحتوي على 7. هحط 7 في الأخير، والمستوى اللي بعد منه بيكون مكتمل دايما، لأن ما ينفعش إن أنا إيه أحط إلكترونات في المستوى اللي بعد التاني وليكن والأول مش مليان. لا، لازم يبقى يكون 2 7. تمام. تمام. يبقى العدد الذري بتاعي كام؟ 2 و7 9. تعالى نبص على الحل. نفس الكلام أهو. بقى قلت لي العدد الذري بتاعي لو عايز أقول 9 وهكذا. الملاحظات بتاعتي قالك في الجدول الدوري حديث ان يزداد العدد الذري عن العنصر الذي يسبقه مقدار واحد. فين بقى؟ قال لك في الدورة الواحدة. الدورة الواحدة يا شباب، كلمة دورة يعني الصفوف الأفقية. العنصر اللي هنا وهنا، العنصر ده تمام أكبر من اللي جابله بمقدار واحد. تمام ماشي. طب احنا عندنا في المجموعة الواحدة قال لك المجموعات بقى، قال لك من مجموعات الدورتين 2 و3 في جدول الدورة الحديث يزداد العدد الذري عن العنصر الذي يسبقه مقدار 8 الكترونات، يعني مقدار مستوى. عشان لو جينا بصينا على الليثيوم هنقول 2 1. طب الصوديوم 2 8 1، فاصبح زاد بس اللي هو ال8 اللي في النص. تمام يا شباب. بعد كده يا شباب بقول ان التوزيع الالكتروني لذرات العناصر يعكس خواصها. يعني الكلام دوت نفهم الكلام دوت سوا.
قال لك ان انت ايه عندك الكلام ده، ان تعتمد الخصائص الكيميائيه، كل الكلام ده قراءه. تمام. طب تعالى نفهم ايه بقى الملاحظات اللي هو لاحظها من الجدول. قال لك ان نصف قطر العدد الذري في المجموعه الواحده. المجموعه الواحده كلمه مجموعه يبقى يجي في مخيلتك ان احنا بنتكلم على صفوف رأسيه. تمام ماشي. قال لك ان تزداد انصاف اقطار ذرات عناصر المجموعه الواحده بزياده مين العدد الذري من اعلى لاسفل. يعني ايه وانت نازل من اعلى لاسفل نصف القطر بيزيد. هتقول لي ازاي نصف القطر بيزيد؟ فاهمها لان انا مش فاهمها. اقول لك انت عندك ايه، عندك الان ايه صوديوم. تمام. عباره عن ايه؟ قال لك عباره عن 2 وبعد كده 8 وبعد كده 1. تمام ماشي. طب انت عندك قبل الصوديوم اللي هو ان ايه عندك الليثيوم اللي هو ال اي 3. تعالى وزع 2 1. لو جيت بصيت ان الذره هنا زادت ايه مستوى الكترون، فلما نيجي ان احنا نعمل الدايره حوالين العنصر اصبح دي 3 واصبح ده 2، يبقى نصف القطر اللي هو هنا تمام زاد بقى في 3، انما هنا لا ده هنا في 2 بس. تمام ركزت معايا يا شباب؟ يبقى هنا وهو في 2 زائد 1 بقى مستوى تالت. طب انت لما تنزل في المجموعة تحت المستوى التالت هيبقى 4 مستويات، طب اللي تحت منه هيبقى 5 مستويات وهكذا. فنصف القطر بتاع الذرة بيزيد. يا رب الامور تكون واضحة يا شباب. قال لي عندك درجتي الانصهار والغليان. تمام. في فلزات الاقلاء مهم جدا الحاجات دي يا شباب تيجي في الاسئله. قال لك تقليل درجه الانصهار والغليان في الفلزات بزياده مين العدد الذري. يبقى سواء درجه انصهار او غليان في فلزات الاقلاء اللي هي ايه اللي هي المجموعه 1A من اعلى لاسفل برضه. طب في الهالوجينات اللي هي ايه 7A قال لك تزداد درجه انصهار وغليان الهالوجينات بزياده العدد الذري. تمام. يبقى تقليل درجه الانصهار بزياده العدد الذري في الاقلاء، انما هنا تزداد في الهالوجينات. تمام يا شباب ماشي. بعد كده يا شباب قال لك الجدول اللي قدامي بيوضح ايه العلاقه بين الحاله الفيزيائيه لمين الماده ودرجه الانصهار والغليان بالنسبه لمين لحراره الغرفه. قال لك انت عندك الحاله الفيزيائيه الصلبه درجه الانصهار والغليان بتكون اكبر من 25 تحفظها زي اسمك. طب السائله قال لك هنا في السائله لا تختلف فيها حاجتين، لو درجه الانصهار بتكون اقل من 25 طب غليان اكبر من 25. طب الغازيه لا ده اقل. يبقى عندي حاجتين مفيش اسهل منهم الصلبه والغازيه. الصلبه اكبر انما الغازيه اقل، انما السائله اللي بتختلف هل انت انصهار ولا غليان، لو انصهار اقل لو غليان اكبر. تمام. اخر حاجه معانا بيقول لي النشاط الكيميائي. ايه هو النشاط الكيميائي؟ قال لك كلمه نشاط كيميائي يعني تفاعل المواد مع بعضها البعض فبالتالي تزداد في ايه في درجه نشاطها يعني في قوتها. قال لك في مجموعتي الاقلاء والاقلاء الارضيه يزداد النشاط للفلزات بزيادة مين العدد الذري من اعلى لاسفل. يبقى النشاط بيزداد من اعلى لاسفل. ليه؟ لان العدد الذري بيزيد. ويكون النشاط الكيميائي لفلزات الاقلاء الارضيه اقل مما لفلزات الاقلاء الناشطه. تمام تفهمها وتفهم الموضوع دوت وتحفظه. طب في الهالوجينات قال لك يقل النشاط الكيميائي للافلزات بزيادة مين العدد الذري. يبقى يقل النشاط في الهالوجينات اللي هي 7A بزيادة مين العدد الذري. كده نكون الامور واضحة. يا رب الامور تكون واضحة يا رب العالمين. مهم جدا. قال لك هنا السيزيوم انشط الفلزات والفلور انشط اللافلزات. مش الحد دي مهمة. يا رب الامور تكون واضحة. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.